السلام عليكم، ام علي معكم. اسقاس امقاز، تحية لكل الشعب الجزائري عامة والشعب الأمازيغي طبعا خاصة. تحية كبيرة من عندي من هذه الطاولة المتواضعة. أنا ولادي نقول لكم كل عام وانتم بخير، إن شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا. لهذا العام نحتفلوا بالعام 2968 أمازيغي في الجزائر، ونشكر بزاف المشتركين تاعي، ونقول تحية كبيرة كبيرة للشباب تاعنا اللي راهو في الغربة. وهذه غير كما يقولوا طاولة خفيفة برك، حنا نحتفلوا هكذايا كل عام في الدار الكبيرة، je veux dire عند عجوزتي، واليوم درتها هكذا انا وولادي. وهاد العيد هدايا نديرو اطباق تقليدية، نديرو التراز ونديرو لاتاي وهكذا، والعقوبة كل عام ان شاء الله وانتم بخير.